السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا يا شباب؟ لا والله باقي. دعمونا زي ما دعمتونا في السابق، دعمكم مستمر واحنا فخورين جدا بدعمكم هذا. ادهفونا الدهفة هذه، لا 1000 مش دهفة. وانت ادخل لا تخزى تدخل. ايوه الانستغرام والفيسبوك كذلك دعموهن، بحاجة لدعمكم. بكم نستمر، بآرائكم نستمر، ملاحظاتكم وايضا بدعمكم. كلنا نشتري نوقع أغنياء زي هذا. 200 مليار دولار، أغنى واحد على كوكب الأرض بالريال اليمني، شليون زبليون ريال يمني، مبلغ مرعب لو يحرقه حريق ما يكملش. الغنى والفقر قرار وطريقة تفكير. الفقراء يركزوا كيف يعملوا سيرة ذاتية، الأغنياء يركزوا كيف يعملوا دراسات جدوى. الفقراء يركزوا كيف يحصل على وظيفة، يتعلم لجل يحصل على وظيفة. الغني كيف يتعلم لجل يعمل شركته الخاصة. الفقراء يركزوا كيف يترفع في السلم الوظيفي. الأغنياء بيركزوا كيف يملك السلم بكله. هذه مفاتيح التفكير هي اللي تفرق بين واحد اغتنى أو غني، واحد بيحاول وما قدرش يكون غني. نلتقي إن شاء الله بعد البرومو. معكم نوفل الرفاعي في قناة أقصر الطرق. المال وامتلاكه لعبة، واللي يتقن هذه اللعبة يتحول أو ينتقل من المليارات اللي بيعانوا مع قوت يومهم إلى الآلاف اللي ماسكين العالم ماليا. بنتكلم اليوم عن كتابين وإتقان لعبة المال، وكتاب أبي الفقير وأبي الغني لروبرت كيوساكي. الاثنين بيشكلوا لنا وجهة نظر عن الحرية المالية. المال قلنا لعبة، لكل من عنده دخل هو لازم يدخل اللعبة هذه، ويدخل المستوى الأول فالثاني فالثالث. بس مش كل الناس بيوصلوا للمستوى الثالث. أغلب الناس اللي معهم وظائف بيدخلوا المستوى الأول. المستوى الأول اللي هو الأمان المالي، يكون معك دخل بيغطي لك احتياجاتك، صلى الله وبارك. لكن احتياجاتك هذه مش مغطاة بشكل كامل. المستوى الثاني اللي هو استقلال المالي. أغلب اللي في مستوى الأمان المالي يطمحوا أنهم ينتقلوا للمستوى الثاني اللي هو الاستقلال المالي، بس تختلف السرعات. بعضهم يصل إلى هذا المستوى بعمر 60، بعضهم في عمر 40، بعضهم في عمر 25، بعضهم ما يوصلش، يجلس حانف في المستوى الأول وينهي حياته وهو حانف في المستوى الأول. المستوى الأول غالبا فيه ملايين الناس، لكن كم اللي بينتقلوا للمستوى الثاني؟ هم نسبة أقل من العدد الكبير اللي موجود في المستوى الأول. المستوى الثاني اللي هو الاستقلال المالي قلنا فيه مستوى دخل أفضل من المستوى السابق، بيغطي احتياجات الشخص، والدخل هذا جاي من وظيفة، من مرتب ثابت ودخل إضافي، هذا بيغطي له شيء من احتياجاته. لكن الانتقال للمستوى الثالث والأخير هذا مش أي واحد بينتقل فيه. المستوى الأخير اللي هو الحرية المالية، اللي مش ملايين بينتقلوا له، بينتقلوا آلاف، وهم الناس اللي الآن بيلعبوا بالفلوس اللعب. كل المشهورين اللي ممكن تشوفوهم في وسائل التواصل الاجتماعي وفي التلفزيون وفي تلفوناتكم كلهم عايشين في هذا المستوى. لكن كيف انتقلوا في هذه المستويات المالية؟ كيف انتقلوا إلى هذا المستوى اللي فيه أصلا الشخص بيغطي احتياجاته الأساسية والكمالية بدون ما يعاني أو يحنب أو يتدين أو ما إلى ذلك؟ بيقول لي واحد منكم معلومات تمام وهذه اللعبة تفاصيل اللعبة، لكن كيف نلعبها؟ سؤال حلو. بنأخذ معلومات من كتاب الأب الغني والأب الفقير، وبنشرح شيء هام جدا لمعايير اللعبة عن طريق أسلوبين. الأسلوب الأول اللي هو عن طريق معرفة الأصول والخصوم. طيب قبل الدخول في الأصول والخصوم، معظمنا بيرتكب نفس الخطأ. بيجي لنا دخل بنصرفه على طول في الصرفيات، لكن هذه الصرفيات لازم نفهمها. الصرفيات هذه هي مقسمة لاحتياجات ورغبات. طيب ليش بتزداد دائما؟ يقول لك معنا مثل في اليمن يقول لك من زادت له زادت عليه، يعني كل ما زاد دخلك كل ما زادت التزاماتك، وهذا خاطئ. لأنه لازم نركز على المسألة هذه أنا أعتقد أن الكثير بيعاني منها، فشل الإدارة المالية. فشل الإدارة المالية بيجي بسبب أنه بندخل في إلزاماتنا الكثير من الرغبات. ما دخل الرغبات. عاد أقول لك في فرق بين الاحتياج والرغبة. الاحتياج اللي هو أنا بشتري ماء لأنه ما أستطيعش أعيش بدون ماء، أنا بدفع الإيجار لأنه ما أستطيعش أعيش إلا بداخل البيت ما لم بسمر بالشارع. هذه كلها احتياجات. لكن الرغبات، إيش الرغبات؟ معي تلفون بيؤدي الغرض، واتساب وأمور طيبة، يسووا لي إعلان التلفون الجديد الحديث أبو عيون جريئة ومبلغ وقدره، أروح أتدين واشتري هذا التلفون، قد يكون مثلا مغطى على حساب أشياء أساسية. الفكرة إنه الفصل بين الاحتياج والرغبة هو هذا اللي بيخليك تقلل الالتزامات. طيب ايش الالتزامات؟ في حاجة مهمة جدا
تناولها روبرت كيوساكي في كتابه اللي هو الالتزامات والاصول. طيب الالتزامات اللي هو قلنا عليها اللي هي الحاجات اللي بنصرف فيها فلوسنا، اي دخل بيجي لنا نصرفها في الالتزامات. الالتزامات زي ما قلنا ما نشيش نكرر كلام، احتياج ورغبات. اياك ان تلزم نفسك برغبات، قلل الرغبات لتقلل التزاماتك. طيب قللت التزاماتك نشتي نزيد الاصول. بتقول لي ايش الاصول؟ طيب الفرق بين الأصول والإلزامات هو زي ما البيت اللي أنت مستأجر، لو أنت مستأجر بيت، البيت اللي أنت مستأجر له يعتبر بالنسبة لك التزام، خصوم، وبالنسبة لصاحب البيت أصول، لأنه بيدخل لصاحب البيت فلوس وبيشل منك فلوس. إذن الالتزام هو اللي يشل من جيبك فلوس، والأصول هو اللي يطرح في داخل جيبك فلوس، بيضيف لك شيء من الدخل. طيب أكثر الأغنياء إيش بيسووا؟ ما يشيلش الدخل مباشرة ويسكبه في الصرفيات على طول، لا، يقتطع من الدخل ويصبه في الأصول. يحاول يستثمر في شيء معين، يشتري له تاكسي، يعمل بسطة، يشارك صاحب الدكان، المهم يسوي له مصدر دخل حتى لو كان قليل. ما يستغلش نهائيا. كل ما جاله دخل كل ما اقتطع منه وحطه في الأصول من أجل أنه يكبر دخله. طيب مع بقاء الالتزامات قليلة، بعد زيادة الأصول وزيادة الاستثمار في الأصول بيجي بعد فترة والأصول كبرت وخانت الالتزامات قليلة، وهنا حاصلها الآن الطفرة المالية، معه دخل أكثر من صرفياته. طيب هنا حتى لو وسع في التزاماته ما بيحنبش، لكن لازم يستمر بعملية الاستثمار. كل الأغنياء اللي هم عايشين الآن بطفرات مالية وما بيحنبوش وبيصرف زي اللي بيغرف من بحر، كلهم عايشين بالشكل هذا. الطريقة هي اللي توصلك للحرية المالية. زيد أصولك، قلل التزاماتك، بتعيش وبتخرج من فشل الإدارة المالية وبتخرج من أزماتك. هذا الأسلوب الأول. محمد رمضان جاء في الإعلان الأخير لزين، شركة زين اللي دائما بتحرص على أن تسوي إعلانات مميزة وتوصل لكثير من الناس في الوطن العربي كله. جابت محمد رمضان في الإعلان حقها، بينما هو لا غنى ولا شيء، يعني كان بيحرك فمه. شوف لو لاحظتم كان بيحرك فمه، والمغني كانت الطفلة يعني، بس وجوده في الفيديو كان له أهمية. ليش؟ لأن الرجل هذا عنده قدرة تأثير، مساحة تأثيره، دائرة تأثيره متسعة. استغلت أو أرادت زين أن تأخذ من دائرة تأثيره إلى دائرة تأثيرها لتسحب الناس اللي بيحبوا محمد رمضان إلى أن يحبوا زين. الفكرة هنا تتعلق بالأسلوب الثاني. الأسلوب الثاني لازم نركز على المهارة وقدرة التأثير. طيب معانا مثال سريع، مش أطول عليكم. معانا عامل في مصنع ومعانا مدير المصنع. عامل المصنع ومدير المصنع بيشتغلوا 8 ساعات، هذا بيستلم 1000 وهذا بيستلم 10000. طيب عامل المصنع مستغرب ليش المدير بيستلم المبلغ هذا وانا ما استلم الا 1000، بينما بنشتغل الاثنين بيشتغل 8 ساعات نفس الوقت. وهنا هو تغافل عن حاجة مهمة جدا اللي هي القيمة المقدمة. ما هي القيمة اللي بتقدمها؟ بحسب القيمة اللي بيقدمها الشخص المال اللي بيستلمه بيكون مختلف. العامل بيقوم بعمل بيقدر يقوم فيه 1000 غيره، بينما المدير بيقوم بعمل ما حد يقدر يقوم فيه إلا هو. قيمة العمل المقدم من المدير الشاملة لإدارة المصنع والخطة التسويقية والإعداد الميزانية وغيرها ما بيقدرش يقدمها العامل اللي بيستلم 1000، وبالتالي المبلغ اللي بيستلمه مقابل القيمة اللي بيقدمها. إذن هنا الرجل ركز على مهارة وأضاف قيمة ما يقدمها له، يتميز بتقديمه. وكل ما تميزت بتقديم قيمة ومهارة معينة وحل مشاكل ما حد يقدر يحلها غيرك أو قلة من الناس، كل ما استلمت مبالغ أكبر وثمن عملك بشكل أكبر. مثل آخر للمهارة والتأثير، ميسي، الرجل اللي كان يشتي غادر بس برشلونة، خيموا الناس باب بيته يضغطوا عليه من أجل أنه ما يغادرش، اهتز العالم كله بسبب تأثيره، قدرة تأثيره. دائرة التأثير هذه خافت برشلونة أن تنتقل دائرة التأثير إلى نادي آخر. ماذا لو كان أخذه نادي آخر يلعب ضد برشلونة؟ هنا ركزوا وفكروا 1000 مرة قبل ما يتخذوا قرار أو يوافقوا له على مغادرة النادي، لأنه عنده قدرة تأثير على الآخرين. تكلمنا على هذا الموضوع في اقتصاد كرة القدم، رابطه موجود هنا، مروا عليه. يعني خلاصة الموضوع المهارة والتأثير. المهارة أن تكون الوحيد في مجالك القادر على حل مشكلة معينة في مجالك، يعني أنت قد شربت مجالك بشكل كامل وصرت من يعدوا بالأصابع في مجالك. عملك ما حد يقدر يقوم فيه إلا بضع ناس، مش اللي يقدر يسويه هنا بيسووه آلاف. في بديل لك، مرتبك بيظل قليل ودخلك بيظل قليل. وكل ما تميزت بمهارة معينة تميزك عن الآخرين، كل ما كان دخلك مقابل القيمة اللي تقدمها تكون كبيرة جدا. قوة تأثيرك كذلك، لازم تقوي قوة تأثيرك، لازم يكون عندك مساحة تأثير كبيرة جدا. كل ما
زيدت الثنتين هذا كل ما كان دخلك أكبر، وكل ما الناس جروا عليك لأجل يوظفوك ويدوروك هم من أجل يستفيدوا من دوائر تأثيرك ويستفيدوا من مهارتك، مش العكس. هذه أيضا باستخدام الأسلوبين، الأسلوب الأول اللي هو إدارة الأصول والخصوم، والأسلوب الثاني بإمكانك أنك تنتقل للحرية المالية بسلاسة. وإن شاء الله نلتقي بحلقة قادمة مع موضوع شيق آخر. كيف العشاء يا شباب؟ حرف طبيب يداوي الناس وهو عليل. تحياتي.